سي وائل، مرحبا. مرحبا بك سي معز. عندنا 9 ايام خدمة مع الاولاد في catégorie، يعني خلينا نقولوا préformation، قاعدة تخدم على روحها. وين وصلنا بالضبط؟ انا مازلنا phase préparatoire كما تعرف، مازلنا كي خرجنا من période de PPG، préparation physique générale، توا داخلين في ال période spécifique. اليوم اول ماتش عندنا في ال période préparatoire contre adversaire حاضر، adversaire عنده شهر قاعد يخدم. اليوم كما شفت الاولاد عملوا ماتش كبير، الاولاد كانوا حاضرين، وصلنا ل 60% من الحضور البدني نتاعنا. هذايا grâce اللي الاولاد خذاو des programmes في ال période estivale، ما ارتاحوش، خذينا جمعتين repos ومن بعد رجعنا نترينيو. اليوم في مستوى باهي ان شاء الله. le 10 سبتمبر مع اول journée نبداو حاضرين 100% ان شاء الله. في ال programme قلت لي فما يعني certainement عندك خدمتك باش تخدمها وعندك progression باش توصل لها. جيت في التاسع يوم match amical، تفرح ولا ما تفرحش؟ والله نفرح. انا في ال programme تاعي déjà في deuxième semaine عندي ماتش وسط الجمعه، وعندنا ماتش ان شاء الله on va programmer match اخر الجمعة هذايا باش نقعدوا نشدوا ناخذوا نسق هذاك match le jeudi، match ان شاء الله samedi و dimanche، حتى نخلطوا ان شاء الله الاول journée le 10 سبتمبر ان شاء الله مع JSK في بالي في القروان غادي ان شاء الله. القروان ان شاء الله. باهي، الاولاد charge في الخدمه، كيفاش متقبلينها؟ كيفاش توصلوها لهم؟ لا لا، فما continuité. انا الاولاد معايا عمناول، فما continuité déjà، نعرفهم الاولاد، نعرف الاولاد المستوى نتاعهم البدني. فما travail spécifique الكل، الاولاد الكل نوع عندنا شكون ناقص في par exemple نعطي، عندنا شكون ناقص في l'endurance de puissance، عندنا شكون ناقص في la force. نخدموا كل واحد نخدموا له ال travail spécifique نتاعو. عندنا توا on va doubler les séances، déjà بدينا مع سي محمد نترينيو صباح وعشيه، charge d'entraînement déjà contrôlée، معناها ماناش نخدموا هكاك. وان شاء الله كما قلت لك قاعدين نخدموا لل 10 سبتمبر ان شاء الله باش نبداو ال saison تاعنا حاضرين 100%. نقابلوا le 10 سبتمبر. ان شاء الله le 10 سبتمبر في القروان ان شاء الله. ان شاء الله. merci beaucoup، عايشك سي معز، عايشك.